ضروري الأكاديمي ضروري يتعلم العلم اللي هو يحتاجه في الدين، الحلال والحرام، الفقه. أمرون أهل البيت سلام الله عليهم، حديث عن الإمام الباقر سلام الله عليه: لو أتيت بشاب من شباب الشيعة لا يتفقه في الدين لأدبته. أأدب هذا، ليش ما يتعلم؟ ليش ما يتفقه؟ لكن الأكاديمي مهما كانت شهادته، مهما كان علمه، إذا أحرز علم الحلال والحرام اللي هو يحتاجه، العلم الأكاديمي وشهادته التي حصل عليها بكل سهولة يقدر يستثمرها في طريق الله تعالى. أولا إن كان طلبه للعلم قربة إلى الله تعالى. ثانيا إذا كانت المكانة التي حصل عليها أو الوظيفة أو العمل باختلافه حسب الشهادة يوظفه، أولا يكون إنسان نزيه، يكون في خدمة المجتمع، في خدمة المحتاجين، ويوظف العلم الذي لديه في خدمة هذا الشعب وفي خدمة الإسلام والمسلمين، راح يحصل على خير الدارين الدنيا والآخرة إن شاء الله.